السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل حلا طبقات النوتيلا بثلاث مكونات فقط، من دون كريمة ومن دون فرن. كتير سهل ولذيذ، تحضيره بياخد دقايق معنا، والطعم جدا جدا رائع. بس تجربوه حتعرفوا شو قصدي. كتير الطعم لذيذ وكتير طريقته سهلة. نبدأ بثلاث علب من القشطة. عم بستعمل هيدا النوع. العلبة الواحدة 170 مليلتر، فإذا بدكم تستعملوا أي نوع تاني المهم الحجم يكون هو ذاته، بتستعملوا أي نوع متوفر عندكم. بالإضافة ل5 ملاعق كبار من النوتيلا، ما بدنا اياهم جامدين، فينا ندوبهم شوي حتى يكونوا سهل ينخلطوا مع القشطة دغري وما يعذبونا. هلأ بدنا نخلط القشطة مع النوتيلا حتى يمتزجوا بشكل كامل. مثل ما قلت قبل، إذا ما متوفر عندكم النوع اللي عم بستعمله، في كتير أنواع تانية بتتوفر بستاند الحلويات بالسوبر ماركت أو بأي مكان بتلاقوا فيه القشطة المعلبة اللي بنستعملها للحلويات وللطبخات. بتستعملوا أي نوع بدكن إياه، بس بدنا الوزن يكون مثل الوزن اللي حاطته بالوصفة. وهلأ بدنا نبلش نخلط. مثل ما شايفين، لأن النوتيلا شوي دايبة فدغري بتنخلط معنا وما بتعذبنا، كتير بتعطي قوام حلو. الحلو بالوصفة ما بدها أي خفاقة ولا بدها أي تعب، دغري دغري بتتحضر عنا. إذا بدنا شي كتير سريع نعمله للعيلة وللضيوف، فعلا وصفة جدا جدا مميزة وطعمها كتير طيب. بس نخلص الخلط منشوف القوام من الضوء. إذا حسيتوا عبالكم تضيفوا نوتيلا أو تضيفوا أي شي عبالكم تضيفوه، بتعدلوا بهيدي المرحلة قبل ما نبلش نستعملها بين الطبقات. هلأ بصينية من دون ما احط اي شي منبلش نحط قطع البسكوي. عم بستعمل هون بسكوي شوكولا كرمال يتجانس مع الوصفة ويعطي كمان طعم طيب. بيلزملنا تقريبا باكيه وزنها 185 جرام. كل التفاصيل اكيد بحطلكن اياها بصندوق الوصف اسفل الفيديو. والطرف اللي ما بتسع فيهم قطعة كاملة منكسر على حسب القطعة ومنحط بالطرف والزوايا. وفوقها منبلش نحط طبقة من خليط القشطة والنوتيلا اللي عملناه. اول طبقة بنوزع شوي على مهلنا لانه ما في شي بيهدي البسكوي. اكيد فيكم تحطوا شوية كريمة تحت البسكوي تيتهدى، بس اذا عملتوا نفس هيدي الطريقة وزعوها على مهلكم تتوزع بسهولة. البسكوي اللي عم نستعمله ما مرطبه ابدا باي شي، بنحطه مثل ما هو ناشف بالصينية بين الطبقات، لانه خليط القشطة والنوتيلا كافي بترطيبه شوي، بس بدنا نبرده. فهيدي الخطوة حتعطينا كتير قوام حلو بعدين بس نقدم القطع، حتكون ماسكة على بعضها وبنفس الوقت طرية وتعطينا طعم كتير طيب. بدنا نستمر على نفس الخطوات. بدنا نعمل 3 طبقات. هلأ هيدي الطبقة التانية، طبقة بسكويت، طبقة خليط قشطة ونوتيلا، بعد طبقة بسكويت، وبنستمر على نفس الخطوات حتى نخلص المكونات اللي عنا. انا متأكدة ان شاء الله بس تعملوا هيدا الحلا لعائلتكم ولضيوفكم، كل حيسألكن عن المكونات وحينصدموا بس يعرفوا انه بس ب3 مكونات فيكن تعملوا هيك حلا طيب. ودايما حتعملوا ان شاء الله لانه كتير حيعجبكم وكتير سهل. وهيك بنكون خلصنا كل الطبقات اللي قبل. بنوصل لاخر طبقة من خليط القشطة والنوتيلا، بنوزعها بشكل منيح. وهلأ على جنب بدنا نكسر شوية بسكوي من اللي عنا، البسكوي الشوكولا. انا حاطحنهم بشكل خشن مش كتير ناعم حتى يعطوا هيك شكل حلو على الوجه. فيكن تطحنوا بشكل اللي بدكن اياه، وفيكن تزينوا باي مكون انتو بدكن اياه. منوزع البسكوي المطحون على الحلا من فوق بشكل كامل، وبدنا نفوته على البراد مش الفريزر ساعتين على الأقل. كل ما تركناه أكتر كل ما بيطلع معنا أطيب، كل ما بتكون نتيجة أفضل. وهلأ بعد التبريد صار الحلا جاهز للتقديم. قدموه بارد، هو بارد كتير بيكون طيب. مثل ما شايفين القطعة كتير متماسكة على بعضها، منا فارطة أبدا، كل قطعة بقطعتها. شايفين الطبقات شو حلوين، كتير طبقات حلوين وكتير قوامها حلو، وكمان طعمها كتير كتير طيب. الحلو فيها بس ب3 مكونات عملنا طبقات متماسكة بهيدا الشكل. عم نشيل كل قطعة بقطعتها من دون ما نتعذب. أهم شي مثل ما قلت نبردها منيح بتتماسك على بعضها. شايفين الطبقات كيف جوا الصينية متماسكة على بعضها وعاطية شكل كتير حلو. وهيك بنكون خلصنا الفيديو. شايفين قوامها شو حلو كمان بس تتقطع، قوامها خفيف وطري ومتماسك بنفس الوقت.
والطعم ولا أروع من هيك. كتير بنصحكن تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. بتمنى يكون عجبكن الفيديو. إذا عجبكن وحابين تشوفوا فيديوهات مشابهة وطبخات جديدة وأفكار سهلة، ما عليكن إلا تشتركوا بالقناة، تضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.